بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين في تموت غربة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie à l'étranger. اخوتي، الحديث في بلادنا هو يعني المعارضة، سواء المعارضة في الجزائر ولا المعارضة في الخارج، اللي قالوا باللي كاين يعني un combat acharné contre يعني entre le clan تاع بوتفليقه و le clan تاع ال DRS. يعني ils ont fait les calculs, des faux calculs. علاش هاد الناس ils ont analysé la situation؟ ما كاش منها، لان جماعة ال DRS هي اللي تحط les présidents، هي تنحي ال président، يعني العسكر نقولها انايا. وقبل vote ولا تشفاو قالوا بلي احتكام ونحاو فلان، داروا فلان، حتى طرطاق نحاوها، وما كاش منها. La preuve concrète بلي طرطاق راهو مستشار امني في الرئاسه، يعني ما كاش منها هذه. حبوا يغلطوا الشعب الجزائري باش يقولوا بلي هذا الرئيس او يخدم ولا فلان او يخدم nationaliste. هي كاع ما كاش منها، لمصلحة اختيار كيما يقولوا، لمصلحة تجريم الشعب ولا لمصلحة المصلحة الشخصيه، ينساو كاع les clans، ما كاش منها، ولا للمصلحة الجماعية تاع الشعب الجزائري ما يديروهاش. L'essentiel، كيما قلت، شتو il y a 2 semaines avant ils ont يعني اللي كان اللي قالوا عليه ناس كي وقادر خونا احمد شوشان وخونا حسين هارون يكذبنا باللي قال، حتى هو قال ما كاش منها هذه تاع les clans والاخر. حتى بعض السياسيين تغلطوا، كيما خونا العربي زيطوط اللي قال باللي كان في الحكم يضربوا. هي ما كاش منها، pour la millième fois je dis et redis، ما كاش منها، لان لو كان صح هاد الاشخاص كما يقولوا راهم يضربوا، لو كان شفنا احدهم يعني في القضاء. هما كاع ما كاش منها. Au contraire، في بلادنا اللي يدير كيما شتو الاختلاسات وما الاختلاسات، au contraire ماشي نحيوه، défait de ses fonctions كيما يقولوا، نحيوه من العمل تاعو برك. ولا كيما في التسعينات، تعرفوا شكون اللي ما يعرفوش حبيب شوقي او ambassade في la Roumanie، ظريف تاع المولوديه، c'est un ambassadeur في لوخ في l'Italie ورايحه، بلا ما نكشفوا الحاله. لان في الجزائر normalement نعرف انا هاي هذه الديمقراطية اللي يحب مصلحة تاع البلاد. اي شخص مس مصلحة البلاد، يعني مصلحة البلاد شكون؟ ماشي البلاد كبلاد، هي البلاد هو الشعب. مصلحة الشعب الجزائري يتحاسب quelle que soit sa fonction. لكن في الجزائر contraire، كيما قلت وزيد نعاود pour la millième fois، ماشي الدساتير اللي مخصوصين في بلادنا، c'est les gens، الرجال اللي راح يطبقوا هاد القوانين الاولين. كاع هادو اللي راح يخرجوا الدستور هما اللي يعفسوه au juste، هما الاولين اللي راهم يعفسوا فيه. لان اي كيما احمد يحيى يدير الدستور، هو بالذات c'est un commanditaire des والصاري في الجزائر و c'est un milliardaire، archi milliardaire الى اخره. من اين لك هذا؟ كما قلت، هادي c'est pas des accusations، هادي c'est des réalités. والحمد لله، كما قلت، كاين رجال في الجزائر ورجال حقيقيين، كما l'affaire سعيدان ولا سمعتوا بها، les l'appartement، la police française عيطوا له على corruption، عيطوا حقيقة. شكون؟ خونا عكاز ولا تشفاو هذاك اللي رشح روحه في الاخر. يعني رجال كيما هادو وايت عثمان اللي طاكا ولا تشفاو هذيك تاع l'affaire تاع القنصليه الى اخره. رجال، كاين رجال سواء في الجزائر ولا في الخارج، mais ما يخليهمش يخدموا. وثانيا ولا تشوف في l'affaire تاع احد البلدان الشقيقه، يعني في الغرب الجزائري، ils ont exigé الفيزا والجزائري l'a exigé الفيزا الى اخره، يعني العمل بالمثل. لكن احد البلدان الشرقية. Ils ont exigé les impôts تاع 30 دينار تاعهم في بلادهم، وحنا ما درنا والو. علاه ال gouvernement algérien ما كان لا شقيق لا لا؟ Parce que هاد البلاد ils ont profité au maximum pendant la crise, la décennie noire في الجزائر، parce que على بالنا بلي كاع les ambassades في الجزائر راحوا للبلاد هادي، والجزائريين كي يروحوا تما لبلادهم يصرفوا كيما يقولوا. وهاد العام ils ont 2 millions de touristes algériens في البلاد هادي، plus ils vont payer 30 تاع الاخر. علاه ما يديروش بالمثل وخلاص؟ والجزائريين vont boycotter simplement، ما نروحش البلاد هادي، نروح للترك، نروح للترك يا اخي، الترك الفيزا facilement، نروح للترك، نروح n'importe quelle بلاد، البوركينا فاسو، ما نروحش البلاد هادي. هذه حقيقة، وما تخولوناش يا خوتي. كما قلت لكم، هذه ليس كما قلت رانا نفرقوا ولا ما كان، لا إخوة لا شقيق لا قريب لا من بعيد. الإخوة هما الجزائريين بالذات، ما كان لا أي بلاد، لأن البلدان هادو شفناهم كيف يتعاملوا مع الجزائريين، et point final. و j'accuse كيما يقول ال gouvernement algérien راهو يدير هادشي و les ambassades في الخارج. و كما قلت لكم يا خوتي، وهذا الاحتكار السياسي اللي هم يديروه الطبقة، يعني الطبقة السياسية، كما يعني عمار غول اللي هدر عندها سمانة، قال باللي l'Air Algérie، حتى هو هدر قال لك l'Air Algérie ils veulent saboter l'Algérie. واش l'Air Algérie راهي Lufthansa ولا Air Canada ولا واش؟ l'Air Algérie ما كان والو، l'Air Algérie rien rien، parce que l'Air Algérie واش كاين فيها؟ البيستون والمعارف والسرقة الى اخره. هذه حقيقة حقيقه. وثانيا الناس اللي يقولوا la privatisation، je suis avec la privatisation، mais ما يكونش جزائري. علاش؟ لازم نتفاهموا، لان الدرس تاع التاريخ قرينا، والدرس تاع الخليفه، ال blanchissement d'argent تاعهم باش كرياو هذه الخليفه. ودوك يعني الفوقه كاش واحد حب يدير هادشي بيناتهم، يدير هذا une compagnie. لا لا، حلو الاخر واسمو easyJet par exemple، معروفة عالميا دوليا، حلوا ال easyJet، خليه يجي، ماشي جزائري، ما نسحقوش، لان على بالنا البلاد. وحقيقة نقولها لكم يا خوتي، والحمد لله رانا صراحة في هذا الشيء، لان الجزائري يخدم ولاد عمو. شكون ولاد عمو؟ ولاد خالته، ولاد كدايا. وتعرفوا كيف هاي تمشي في البلاد. Directeur نمد concrète، هذه directeur تاع une société تاع في السوناتراك في الصحراء par exemple، les bases régionales في الصحراء، حاسي مسعود، حاسي رمل الى اخره، يكون directeur من الجهه، يجيب كاع ولاد بلادو. Est-ce que هاد الشيء لازم نقضيو عليه حنايا، لازم نقضيو عليه ب les vidéos، بالهضره، بكلش. شكون دار هادشي؟ C'est le sommet. Toujours نوليو le point de départ، يعني le sommet. وباش نحيو هاد الشيء، الرشوة والى اخره، c'est pas avec des كيما قلت لكم يا خاوتي، c'est pas avec القوانين كيما يقولوا، parce que نمد لكم des preuves concrètes. خونا ملوك اللي attaqué les faux مجاهدين الى اخره، بالقانون يا اخي، بالقانون، بالرئاسه، بكلش، داروا والو، هما اللي عفسوا عليه. ثانيا الاخ الجمركي، يعني نفكركم يا خوتي باش تقولوا الدستور، كاين ناس مازالهم يامنوا، يعتقدوا بالدستور، يعني يبدلوا كلشي، هما الرجال. خونا سليماني تاع la douane اللي دار des rapports énormes، des rapports، وما كان والو، كان والو باسم الدستور. وهالاخ تاع سونارغاز كيف كيف. يعني التاريخ او يقرينا كيما قلت. و les compagnies، je précise، la compagnie اللي مفينونسيا avec le blanchissement d'argent تاع الشعب الجزائري ما سحقوهاش مهما تكون. يا لو كان يحبطوا 1 euro ال billet d'avion. علاش؟ على بالنا بلي هاد الدراهم يروحوا للشخص هذا. Deuxième. Quatrièmement, ils ont attaqué maintenant les sociétés chinoises تاع اللي يقول لك الطرقات. شكون الطرقات يا اخي؟ على بالنا في الجزائر شكون حاكم ال monopole، هو حداد تاع l'USMA، président تاع l'USMA حداد هو اللي حاكم تاع الطرقات، ماشي هذيك تاع الاخر. كيما يقولوا le contrat avec la Chine superficiel، لكن حقيقة الطرقات شكون هو يديرهم؟ هو حداد في الجزائر. انا شوفوا حقيقة يا خوتي، وسمحوا لي، وهذه صراحة نقولها لكم، ومانيش فاهم كما قلت ونزيد نعاود، مانيش فاهم خير من الاخرين الى اخره، لكن يا خويا الحمد لله، وان شاء الله ربي يثبتنا، ونقول لكم السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.